السلام عليكم البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم مسمنه بقوقاو اللي جات رائعة. شوفوا الكرمله، شفتوا الكرمله ما شاء الله. بالنسبة للعجينه البنات، هني عندي 3 كؤوس ديال دقيق ال force، هني عندي 2 كيسان ديال الفينو، الخميره كيس وحده الخميره، والملحه، معلقه صغيرة ديال العسل، معلقه صغيرة ديال الخل، 3 ملاعق كبيرة ديال الزيت. غادي نخلط كلشي. بسم الله. غادي ندير الماء. بسم الله. الماء عندي شوية دافي. وهي البنات بعد ما دلكتها دلكتها واحد شويه، هنا غادي نقسمها، نديرها على 6 ديال الكرات وصافي. البنات غنستعملو نفس الطريقة حتى نقسمهم كاملين، وندهنهم شوية بالزيت ونخليهم يرتاحوا نص ساعة ونرجع معكم ان شاء الله. وهنا يا البنات بعد ما ارتاحت العجينة غادي نقرص. بسم الله. نجيب الزيت. بسم الله. وهنا بعد ما قرصتها البنات، ضروري البنات تقرصوها مزيان. هنايا جبت الزبدة، هنايا جبت معلقه كبيرة ديال الزبدة ودرت شوية تاع الزيت، درت 2 ملاعق كبيرة ديال مايزينا ونص كيس من خميره الحلوى، وغادي ندير هكا الفوق. وهنايا البنات هنايا جبت قوقاو او الكاكاو، درت هنايا شوية تاع السكر وشوية ديال القرفه، واحد شوية، وغادي نديرو هكا الفوق. هكا. الكره الثانية هنايا كل مرة كنخلطوا هذا الخليط وغادي نديرو هكا الفوق. ندير كاوكاو نفس الطريقة. واخا تقطعت لكم العجينة كتجي مشكل. المسمنه الاولى اللي كنت درت. بسم الله. وهنايا البنات الكره الاخيرة ما غاديش ندير فيها كاوكاو، غادي ندير هذا الخليط. هكا نديرو كامل. هنايا درت 6 الكرات، هذه السادسة. بسم الله. طلوها حتى غادي ترتاح واحد شوية باش نقدروا باش نقرصوها. نرجع معكم ان شاء الله. هي البنات بعد ما ارتاحت دابا غادي نقرصها. هنايا جبت الورقة تاع الطبخ، درت شوية الزيت وغادي ندهنها بعد ما ارتاحت. هنايا البنات الفرن شعلت له 260 درجه غير من التحت، غادي حتى يسخن مزيان وغادي ندير هاد المسمنه. هنايا البنات انا قرصتها. هنا البنات دهنتها شوية بالزبده. الفران راه 260 درجه. غادي ندخل الطاوه ديالي للفران، نحسب واحد 5 دقائق، من بعد غادي نقص النار الفران باش طيب على خاطرها حتى غادي طيب، وغادي نشعلها الفوق حتى غيتحمر ونرجع لكم ان شاء الله. والبنات هذا هو الشكل النهائي اللي حصلت عليه كما كتشوفوا. بعد ما طابت رشيتها بشوية تاع العسل ولا قوقاو مهرمش كما كتشوفوا. نقطع معكم واحد شوية. شوفوا البنات ان شاء الله. شوفوا شفت مورقه قميشه، شوفوا الكرمله، شفتوا الكرمله. بارطاجيو محبوبكم مع الاصدقاء ديالكم. مع السلامة.